كيف حالك يا شيخنا؟ يا أخي مرحبا فيك. الله يحفظك. تمام يا تمام. شيخ أنا حلمت إني كنت في بحر وكنت في مقدمة يخت، نعم. ورميت الصنارة وسحبتها وطلع معي 3 سمكات بحجم كف اليد، لونها مايل للأخضر، وقدام مدينة كلها أبراج، والأبراج يعني في تقريبا في المساء كذا، والإنارة أبو حقتها بدر مرة جميلة. حبيبي، سم. من أين تتحدث؟ الله يحفظك. من جدة يا حبيبي. أيوه أيوه، كذا اتفقنا. مم. لأن المنام يظهر لي بين منطقتين، يا جدة